السلام عليكم أصدقائي الطلبة، كيف الأحوال؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. إذا استجابة مجموعة من الطلبة ديال التخصص S1 بيولوجي وجيولوجي اللي طلبوا مني باش ندير دي فيديو على لي كور ديال الماط. دونك حاولت اليوم إن شاء الله نبدا بأول شابتر كيقراوها في الماط اللي عندي هنايا، هي كالكول ماتريسيال، يعني غنهضروا على لي ماتريس. إذا غادي نحاول إن شاء الله في الفيديو نديروه دي ديفينيسيون ودي نوسيون ابروبو هاد لي ماتريس. يلا اول حاجه تبعوا معايا لاحظتكم مزيان خطوه خطوه. دونك غادي ناخذ واحد ان بتي طابلو، ان طابلو كيلكونك بحال هكا. بطبيعه الحال حنايا غنسميها دابا هاد لا ديفينيسيون ديال الماتريس. بطبيعه الحال ما غاديش نديرو لا ديفينيسيون اللي كيديروها يعني الناس ديال التخصص رياضيات، صافي. ولهذا غادي نحاولوا يعني نتعرفوا غير بشكل ضمني، يعني شنو هو لا نوسيون ديال الماتريس. اذا انا غنحط ان بتي طابلو، مثلا عندي هنايا دي نومبر ريال، عندي باغ اكزومبل 1، باغ اكزومبل 0 موان 2، صافي، باغ اكزومبل 5 4 racine de 2، par exemple 7 sur 2، 0 مثلا 1، par exemple moins 1، par exemple moins 8، par exemple 20. مزيان. الوغ عندي هنايا واحد ان بتي طابلو. مزيان، هاد لو طابلو هذا اللي فيه دي نومبر ريال. مزيان، فيه دي نومبر ريال. الا شفتوا هاد لو طابلو هذا، كومبيان ياتيل دو ليني؟ شحال عندنا ديال لي لين؟ فوالا لي لين هيا 1 2 3 4. Et combien de colonnes? Alors on a 3. La colonne الاولى، الثانيه، الثالثه. Alors ce tableau-là est formé par 4 lignes et 3 colonnes. مزيان. Alors هاد لو طابلو كيتسمى une matrice. Voilà, c'est une matrice de 4 lignes et 3 colonnes. مزيان. Alors هاد لو طابلو اللي سميناه A. Alors شنو هي A? A est une، شنو نسميوها؟ est une matrice de شحال عندنا ديال لي لين؟ فوالا 4 lignes. De 4 lignes. Et combien de colonnes? 3 colonnes. 3 colonnes. Et voilà, ما نساوش بانه les éléments ديال هاد الماتريس، هاد les éléments هادو sont des nombres réels. هادو اللي كاينين هنايا لداخل sont des nombres réels. alors هادو كيتسموا des coefficients. et à coefficient فين هما لي كوفيسيون؟ هما هادو اللي لداخل. مالهم هاد لي كوفيسيون؟ كلهم دي نومبر ريال، ça veut dire dans R. Il y a coefficient dans R. Voilà, alors A c'est une matrice de 4 lignes, 3 colonnes et à coefficient dans R. يمكننا نوطيوها ولا نسميوها بواحد الطريقه اخرى. نقدروا نقولوا باللي A est une matrice d'ordre 4 fois 3. انا نكتب هنا، يمكن لي نكتب ايضا A est une matrice d'ordre وغادي نكتب 4 fois 3. 4 ça veut dire on a 4 lignes et 3 ça veut dire on a 3 colonnes. فوالا هذه هي لا ماتريس. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا على الاقل يعني شنو هاد البتيت ديفينيسيون. مزيان. الوغ شوفوا معايا مزيان، غادي نكتب هنا واحد ام. شوف معايا مزيان وغادي تفهمني شنو ندير. ار 4 3. الوغ شنو هي ام 4 3 ار؟ شنو المعنى ديال هاد الكتابه هادي؟ كتعني l'ensemble des matrices. l'ensemble مجموعه ديال لي ماتريس. l'ensemble des matrices de 4 lignes et 3 colonnes et à coefficient dans 1. يعني بطريقه اخرى، اي ماتريس كيف ما بغات تكون الا كان عندها 4 lignes ou 3 colonnes et à coefficient dans R،
الوغ هاد الماتريس هادي فهي كتنتمي لهاد المجموعه هادي، راها مجموعه بحال اللي كنقولوا في المات لونسومبل ان. شنو هي لونسومبل ان؟ لونسومبل دي زونتيي ناتوريل. هي 0 1 2 3 4 5 هادي ان صافي. يعني ملي كنقول لك انا 5 باغ اكزومبل 5 كتقول لي 5 appartient à n. 5 est un élément de n ou bien 5 appartient à n. Même chose. اي ماتريس كيف ما بغات تكون شاك ماتريس يكونوا عندها 4 لين، ها هي 4 ديال لي لين، ويكونوا فيها 3 كولون 1 2 3، وهاد لي كوفيسيون هادو يكونوا دون ار. الوغ اي ماتريس فيها 4 لين 3 كولون et un coefficient دون ار، فهاد لا ماتريس appartient l'ensemble des matrices d'ordre 4 fois 3 et un coefficient دون ار. دونك لا ماتريس ديالي ا مالا appartient. فهمتوا علاش انا درت ا appartient لهادي؟ هادي ام، انا نعاود ناكد عليها ام 4 3 ار. شنو المعنى ديالها؟ سي لونسومبل. انا نسجلها. شنو المقصود بها؟ لونسومبل. هادي شنو المقصود بها؟ سي لونسومبل. لونسومبل دو كوا؟ l'ensemble des matrices, c'est l'ensemble des matrices d'ordre 4 fois 3. طبيعة الحال et à coefficient dans R. Et à coefficient dans R. Alors أي matrice كيف ما بغات تكون إلا كانوا عندها 4 lignes et 3 colonnes et 10 coefficients dans R, alors هاد الماتريس appartient لهاد l'ensemble. Et voilà, puisque حنا A عندها 4 lignes 3 colonnes, donc A appartient لهاد l'ensemble. يلا فلنواصل. alors شوفوا معايا مزيان. هاد لي زيليمون هادو، شوف معايا مزيان شنو غادي نسميهم. هذا غنسميه A. شوف غادي نكتب فوق منه A. حتى هذا غنكتب فوق منه A. A. كلهم غادي ندير فوق منهم A. A A A. حتى هذا A A A. فوالا A A A. هذه لا بروميير لين، يعني هذه اول ليني. دونك غادي نكتب حداها 1 1 1. هذه لا دوزيام لين، دونك نكتب A2 A2 A2. فوالا لا تروازيام لين، دونك A3 A3 A3. Et voilà la quatrième ligne, donc A4 A4 A4. مزيان. نمشيو لي كولون. هذه لا بروميير كولون، دونك غادي نزيد حداها 1 1. حتى هنا غنزيد 1 4 وهنا 1. Même chose, la deuxième colonne, donc on va dire 2, 2, 2, 2. La troisième colonne, donc 3, 3, 3, 3. Alors, عندي A1 1 A1 2 A1 3 A2 1 وهكذا وهكذا حتى A 4 3. مثلا انا ملي كنقول لك غير اكزومبل باش نفهموا، ملي كنقول لك انا مثلا A مثلا 4 2. شنو هو A4 2؟ A4 2 c'est un élément, c'est un réel. هاد A4 2 c'est un réel. مزيان. شنو هي المعنى ديال A4 2؟ هو ليليمون اللي جاي في الكاتريام لين وفي الدوزيام كولون. ديما شوف، هذا اللي كيكون في الاول هو لين، وهذا الثاني كيكون ديال الكولون. دونك A هو لو كوفيسيون A4 2 سي لو كوفيسيون فين جا؟ في الكاتريام لين اي لا دوزيام كولون. فين هي الكاتريام لين؟ ها 1 2 3 4، يعني جاي في السطر التالي. هذا هو A4. 2 جاي في السطر التالي ولكن في لا دوزيام كولون. 1 2. يعني A4 2 شنو هو؟ سي لانترسيكسيون، هو التقاطع ديال ديال الكاتريام لين مع لا دوزيام كولون. فين هما كيتقاطعوا؟ لا كاتريام لين والدوزيام كولون فين كيتقاطعوا؟ كيتقاطعوا هنا في 8. دونك شكون هي A4 2؟ سي 8. صافي. مثلا الا قلت لك A2 3، شنو هي A2 3؟ A2 3 c'est le coefficient qui appartient fin la deuxième ligne et la troisième colonne. بمعنى A2 3 فين جا؟ جا في l'intersection ديال la deuxième ligne et la troisième colonne. فين la deuxième ligne؟ هي la troisième colonne، ها هي التقاطع ما بين la deuxième ligne et la troisième colonne هو هذا فين كيتقاطعوا في racine 2. Ce qui fait بأنه A2 3 c'est racine
الوغ لاحظوا معايا مزيان، هادو اللي لداخل اللي هما لي كويفيسيون ديال هاد الماتريس. هاد لي كويفيسيون هادو شو سميتهم انا؟ واحد واحد، واحد جوج، ثلاثة جوج، بحال هكا. دونك غادي نسميهم بصفة عامة هاد ليليمون الاول، هذا اللي كيكون في الاول غنسميه اي، وهذا اللي غادي يكون في الثاني غنسميه جي، وغادي نديرهم اونتر بارونتيز. هادي سي اون ماتريس. سميت الماتريس ديالنا شكون هي هي اللي كتكون من لي كوفيسيون اي جي. دونك هاد اي هذا شنو كنقصدو به؟ اي محصور. هاد اي هذا كنقصدو به يعني لي لين. شحال عندنا ديال لي لين؟ 1 2 3 4 لين. يعني اي كيتشونجا من واحد حتى ل 4. كاين لا لين الاولى ولا لين الثانيه والثالثه والرابعه. يعني اي من واحد، فهمتوا واش كتبت 4؟ باسكو عندي 4 لين. اي كيتشونجا من واحد حتى 4. مزيان. جي، جي كيمثل يعني لي كولون، لو نومبر دو كولون. جي كومبري ما بين ماذا وماذا؟ شحال عندنا ديال لي كولون؟ 1 2 3. ça veut dire j'ai varie de 1 حتى لاياش 3. هادي انت ملي تشوف في شي كتابه رياضيه بحال هادي شنو غتفهم؟ شنو هي هاد الكتابه هادي؟ هادي سي اون ماتريس. سي اون ماتريس. مزيان. شحال عندها ديال لي لين؟ ها نتوما عرفوها لي لين، ها اي كيتشونجا من واحد حتى 4، بمعنى عندها 4 ديال لي لين. اي كومبيان دو كولون؟ لو كولون يعني كنقصد جي. جي كيتشونجا من واحد حتى 3، دونك 3 كولون. AIG avec I de 1, 4, IG de 1 égale 3, c'est une matrice de 4 lignes et 3 colonnes. صافي؟ نقدر نكتبها بهذه الطريقة، نقدر نكتبها بطريقة أخرى. ممكن نكتبها بحال هكا. AIG avec AIG شنو هما؟ هما لي كوفيسيون هادو اللي لداخل. شنو سميتهم أنا؟ AIG. واحد واحد، واحد جوج إلى آخره، سميتهم AIG. افيك اي مناش كيتشونجا؟ قلنا من واحد لربعة. غنكتب واحد حتى لربعة، ندير فاصله وندير جي مناش كيتشونجا من واحد حتى لثلاثه. انا غير عطيتكم لي ميثود يعني طرق الكتابه. ممكن هاد الماتريس هادي ممكن نرمز لها بهاد الطريقه، وممكن نرمز لها حتى بهاد الطريقه. ميم شوز، بحال بحال سي اون ماتريس. ولا نقدر نسميها ا كبيره ولا بي كبيره، ما عندناش مشكل. فوالا، هذا هو اللي بغينا نفهمو. دونك ناخذ ان اوتر اكزومبل. عندي واحد الماتريس اخرى سميناها بي. مزيان. les coefficients ديالها هما 5 7 moins 9 3 racine 7 et moins 2. مزيان. هاد لي كوفيسيون هادو قبيله سميناهم في المثال الاول سميناهم ا اي جي. دابا غنسميهم بي لحقاش هادي سميتها بي. هاد لي كوفيسيون غنسميهم بي اي جي. يعني هادي مثلا شكون هي؟ خصها هي بي واحد واحد. هادي شكون هي؟ بي واحد جوج. هادي بي جوج واحد، وهكذا. دونك غنسميهم انا بصفه عامه بي اي جي لي كوفيسيون اللي داخل، ولكن اونتر بارونتيز. مزيان. اي مناش كيتشونجا؟ اي هو كيمثل لي لين. شحال عندنا ديال لي لين؟ 1 2 3 لين. دونك كيتشونجا من 1 حتى ل 3. جي اللي هو لي كولون. شحال عندنا ديال لي كولون؟ 1 2. دونك كيتشونجا من لو 1 حتى ل 2. ولا كنكتبوها بطريقه اخرى، كنكتبوها بحال هكا بي اي جي اونتر بارونتيز افيك اي فاري دو 1 حتى ل 3، وكندير واحد الفاصله. جي فاري دو 1 حتى 2. بحال هاد الكتابه هذه هي هاد الكتابه هذه. دونك ميم شوز. دابا الا بغيت نسولكم نقول لكم مثلا عطيوني شكون هو ليليمون او لو كوفيسيون. لو كوفيسيون باغ اكزومبل بي 2 2. شنو المقصود بلو كوفيسيون بي 2 2؟ سي لانترسيكسيون ديال لا دوزيام لين ولا دوزيام كولون. فين هو لا دوزيام لين؟ واحد جوج. هذا هو لا دوزيام لين. اي لا دوزيام كولون، فين هي لا دوزيام كولون؟ ها واحد ها جوج. التقاطع فين كيتلاقاو؟ كيتلاقاو في ثلاثه. دونك شنو هي بي 2 2؟ سي 3. الا طلبت منك دابا تعطيني لو كويفيسيون باغ اكزومبل بي 3 1. شنو هي بي 3 1؟ سي هاد لو كوفيسيون سي لانترسيكسيون ديال لا تخوازيام لين. فين هي تخوازيام لين؟ واحد جوج ثلاثه. يعني هادي مع لا بروميير كولون. فين هي البروميير كولون؟ هي هادي. هذا وهذا فين كيتلاقاو؟ كيتلاقاو في غاسين 7. الوغ شكون هي غاسين 7؟ هي لو كوفيسيون بي 3 1. دونك نقدروا نسميهم هادي بي واحد واحد. هادي شنو غادي تكون؟ بي واحد جوج. دابا نمشيو للسطر الثاني. بي جوج واحد، بي جوج جوج. هادي شكون هي؟ السطر الثالث بي 3 واحد، وهادي بي 3 جوج، وهكذا. دونك فوالا لي كوفيسيون. مزيان. الوغ بي مالها؟ سي اون ماتريس. شنو هو لوردر ديالها؟ شحال عندها ديال لي لين؟ عندها 3 لين. شحال عندها ديال لي كولون؟ عندها 2. دونك فوالا شنو غنكتب هنا؟ بي
est une matrice d'ordre. شحال هو l'ordre ديالها؟ شحال عندها ديال لي لين؟ عندها 3. شحال عندها ديال لي كولون؟ 2. دونك ندير 3 fois 2. 3 ديال لي لين et 2 colonnes. est une matrice d'ordre 3 fois 2. بطبيعة الحال est à coefficient. لي كوفيسيون هما هادو اللي داخل مالهم دون ار. مزيان. alors B appartient à quel ensemble؟ B كتنتمي لأين مجموعة؟ كتنتمي للانسومبل دي ماتريس M اللي عندهم 3 ديال لي لين et 2 colonnes et à coefficient دون R. شنو هي هادي؟ هادي شنو المقصود بها؟ سي لونسومبل المجموعة. هاد M راها ان انسومبل المجموعة. ان انسومبل دو كوا؟ واش المجموعة ديال الشجر؟ المجموعة ديال الزيتون؟ المجموعة ديالاش؟ سي لونسومبل دي ماتريس M 3 2 هنا R. سي لونسومبل دي ماتريس فوالا دو 3 لين et 2 colonnes et coefficient دون R. يعني أي ماتريس كيف ما بغات تكون إلا كان عندها 3 لين 2 colonnes ولي كوفيسيون ديالها دون R دونك لا ماتريس هذيك كتنتمي لهاد المجموعة. صافي اتفقنا. دابا الآن بصفة عامة إلا خديت واحد الماتريس سميتها A وكتبتها على شكل AIG avec I varie de 1 jusqu'à par exemple N. IG varie de 1 jusqu'à P. يعني هاد الماتريس هادي شحال غادي يكونوا فيها ديال لي لين؟ غادي يكون فيها ان ليني. و بي شحال ديال لي كولون؟ غادي يكون فيها بي كولون. ما نساوش فقط ملاحظه ان و بي عددان صحيحان طبيعيان غير منعدمين. يعني ان و بي كينتميو لان ايطوال. صافي مزيان. هاد الماتريس هادي نقدر نديرها شكل طابلو. هذا هو لو طابلو. مزيان. شحال عندنا ديال لي لين؟ عندنا ان لين. شحال عندنا ديال لي كولون؟ بي كولون. مثلا شنو سميت هذا الكوفيسيون الاول؟ A1 اللي موراه A1 جوج. سير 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 نقاط لحقاش كاين بزاف حتى A1 اياش بي. علاش انا درت بي؟ لحقاش شحال عندنا ديال لي كولون؟ بي كولون. ها الكولون الاولى ها هي الكولون الاولى، الكولون الثانيه، الكولون الثالثه الى اخره حتى الكولون رقم بي. هاش درت A1 بي. نمشيو دابا السطر الثاني A2 1 A2 2 سير دي بوان حتى A2 بي لحقاش عندنا بي كولون. مزيان. غادي ندير دي بوان ما عرفتش شحال عندي ديال السطور. دي بوان الى اخره. شحال عندنا ديال لين؟ ان لين. هذا السطر الاول لا لين 1 لا لين 2 لا لين 3 سير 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 حتى لا لين نيميرو 1. دونك غادي ندير ا ان. هذه هي لا لين نيميرو 1 ا ان 1 ا ان 2 دي بوان حتى ا ان بي. دونك فوالا هذه هي لا ماتريس ا اي جي افيك اي من 1 حتى ان و جي من 1 ل 2. هاد لا ماتريس هذه ا مالا appartient à l'ensemble des matrices. شحال عندها ديال لي لين؟ عندها A ligne et P colonne et à coefficient dans R. Voilà. Alors A, c'est une matrice d'ordre n fois P. مالا A est une matrice d'ordre n fois P. علاش؟ لأن عندها A ligne et P colonne.